يا مساء الورد والفل على اجمل متابعين في الدنيا، وحشتوني كتير كتير. جايه لكم النهارده بقى بالاختراع اللي احنا اشتريناه ده، الجردل التركي. كل اللي رايح واللي جاي يا جماعه، اخبار الجردل التركي ايه؟ ظروفه ايه؟ بيمسح كويس مش بيمسح كويس؟ الجردل اللي هو 3 فتحات. صليتوا بينا على النبي يا اولاد. انا قلت طبعا لازم افتحه قدامكم، لسه جايباه جديد، وقلت كده بسم الله الرحمن الرحيم وتوكلنا على الله كده وفتحته. كنت جايباه ب750 وانا بعزن البيت الجديد تقريبا من شهرين، لا من شهرين ونص، ب750. طبعا سمعت الوقت انه غلا، سمعت ناس بتقول 800، سمعت ناس بتقول 1000. هنشوف النهارده مميزاته، وهنشوف عيوبه، وهنشوف يستاهل، هنشوف ما يستاهلش، نشوف نعرف كل حاجه عنه، نشوف العلبه محتوياتها ايه، نشوف الاصل ازاي، نعرف الاصل من التقليد ازاي. طبعا هما ماركتين اللي حلوين، خلود وفلورا، دول انضف حاجتين تجيبي منهم الجردل التركي بتاعنا. زي ما احنا شايفين كده، هنشوف العلبه محتوياتها ايه بتاعتنا. طبعا لقيت الجردل زي ما انتوا شايفين كده، وما لقيتش فيك اي قطع غيار خالص، يعني ما فيش قطع غيار خالص. 3 فتحات، فتحه في النص للغسيل، وديت الفتحات بتاعته اللي بتفضي منها الميه. فيهم فتحتين اهم، فتحه قدام وفتحه في الجنب. ومن جوه ال3 فتحات بتوعه، فتحه بنغسل فيها، فتحه بنشطف فيها الشرشوبه بتاعتنا، والفتحه الثالثه بنعصرها فيها. طبعا العصر بتاعه يعني في الشغل جميل جدا. دي محتويات الجردل. تمام، هوريكم الوقت الفتحات بتاعته اللي فوق. ده من الجنب كده امان بنقفله. بصوا مترقمين بارز، بس مش عارفه هو مش واضح. فوق 1 2 3 مترقمين، يعني هم اصلا مترقمين كده برقم بارز. بصوا دي بتتنى في اتجاه واحد بس، عشان تبقوا عارفين ما بتتناش في الاتجاهين، اتجاه واحد بس، عشان لما تيجي تخش في قلب الجردل وانت بتعصريها او انت بتغسليها تبقى عارفه ان هي اتجاه واحد. دي المساحه بتاعته، 3 قطع بيتركبوا في بعض. خلي بالكوا اللي على شمالكوا ديت، اللي هي انا شارياها قطع غيار، اللي هي على الشمال ديت ب25، لان هو ما جاليش بقطع غيار، اجى بواحده بس من اللي بنمسح بيها، واحده بس. دي العصايه بتاعتنا هي في المساحه، ركبتها خلاص. شايفين الاتجاه بتاعها بتيجي بجميع الاتجاهات ازاي؟ بصراحه يعني ايه، كمنتج هو مقبول كده كشكل، بس هنشوف بقى مع التجربه دلوقتي هنشوف في ايه. كده قلنا ايه، نعتمد على الله ونخليها عملي. زي ما قلت لكم القطعه الاولانيه اللي انا جايباها دي، جايباها ب25 كقطعه غياره اللي احنا بنمسح بيها، لان انا ما لقيتش فيها الا واحده بس. اللي في النص دوت اللي احنا بنمسح فيه. تمام. الجزء اللي فوق خالص عندنا، ده الجزء اللي بنشطف فيه المساحه بتاعتنا، والجزء اللي تحت خالص ده الجزء اللي احنا بننشف فيه او بنعصر فيه المساحه بتاعتنا، كده بتطلع ناشفه خالص. طبعا بما ان الجزء اللي في النص ده هنمسح بيه، فانا بتحط بقى المنظف اللي يعجبك. المنظف عندك كلور، ايه بتحط اريال، شوف الحاجه اللي انت بتمسحي حط فيها. انا حطيت في الجنب بتاع التشطيف اللي هو في الجنب خالص ده، الجزء اللي هشطف فيه حطيت معطر، عشان دي اخر حاجه بحطها. ما كانش عندي اريال، حطيت شويه مسحوق زي ما احنا شايفين كده، وهلمع بيهم الارض. والجزء التالت فاضي، علشان دوت اللي هننشف فيه المساحه بتاعتنا. زي ما احنا شايفين بدأت الاول كده لانها جديدة، بدأت ان انا ابلها. دي مبلولة، يعني ما فيش ايه، ما نشفتهاش. فاهمين قصدي؟ حطيتها بميتها ما نشفتهاش. قلت اغسلها تاني. بصوا هي ليها اتجاه، احذري وانت بتحطيها علشان العصاية دي لو اتكسرت مفيش قطع غيار. هنا حطيت في ال3، اول مرة غسلتها، المرة التانية حطيتها في المعطر عشان تبقى ريحتها حلوة، المرة التالتة عصرتها. اللي على الارض ده يا ولاد كاتشب، انا حبيت ان انا اجربه كده عملي، لان انا ولادي ايه من هواة الكاتشب جدا جدا. زي ما انتوا شايفين الارض عندنا مراية. الفيديو ده انا ما عملتوش يعني ايه، ما حطيتش الصوت عليه الا ما جربتها طول الاسبوع. يعني انا عملت الفيديو في اول الاسبوع وبسجل لكم الصوت اخر الاسبوع، ايه يعني قلت ايه اديها تجربتها، اديها حقها، عشان اما اقول وحشه او حلوه ابقى جربتها، ما نظلمهاش معانا. بس بصراحه انا ندمت ان انا ما عرفتهاش من زمان. وكنت متردده جدا ان انا اشتريها، حلوه وحشه، ادي بالك من الاتجاه، ادي بالك. هي بس الحاجه اللي انا قريتها عنه ان مفيش قطع غيار للعصايه الطويله دي بتاعه المساحه، فاحذري دايما ما تديهاش للولاد يلعبوا بيها. احذري دايما ان انت اللي تمسحي بيها وانت اللي تجربيها. شايفين الارض معانا بتلمع ازاي، بتبرق.
عارفين يعني ايه بتبرق؟ اكن حاطه رخام جديد، اكن قصدي البلاط جديد. طبعا احنا عارفين ان ورا الكنب بتاعنا عندنا بيبقى فيه رمل بالهبل زي ما انتوا شايفين كده. ده طبيعي، هو ورا الكنب بتاعي لا مكنوسه ولا حاجه. قلت كده نجربه مع بعض. مش عارفه الرمل اللي فيه باين ولا لا. الجزء اللي في النص اللي احنا بنغسل فيه المساحه، اول واحد دوت بنشطف فيه. برضو ما عصرتهاش، لو تلاحظوا انا ما عصرتهاش، بحطها بالميه بتاعتها وفي الاخر بقوم ايه، اخر مرحله بعصر، بغسلها وبعصرها وبقوم عامله اخر مرحله. خلت ورا الكنبه بصوا كان كلها رمل، انا مش عارفه هي كانت باينه في الاول ولا لا. بصوا شكلها عامل ازاي. والحلو اللي فيها ان انت تشيلي وتحطي قطع غيار، زي ما قلت لكم انا اشتريت قطع غيار اللي بصوا دي التانية، هي جربها هي واحنا واقفين، وتجربها قدامكم برضو عمليه. الاولانيه دي اللي انا شلتها هسيبها للارض، التانية اللي انا بحطها ديت هنسيبها لايه، للحيطه، للسيراميك، لان الجردل ده عندنا برضو بينظف الحيطه جدا. حيطه مطبخ بقى، حيطه حمام، اي حيطه. وزي ما قلت لك احذري، لان ناس كتير اشتكت من العصايه الطويله دي ان هي بتتكسر وما لقولهاش قطع غيار. بصوا دي القطعه دي انا جبتها ب25 جنيه عشان امسح بيها الايه، امسح بيها، قلت اخليها للحمام. بصوا عايزه اوريكم ان هي بتدخل في اي مكان، يعني لو انت مش قادره توطي دخليها هي في اي مكان، وسلسه مرنه كده معاكي يمين شمال، ماشيه معاكي ما بتقولش لا. طبعا انا ما كنتش شايفه والله انا بمسح ايه، بس كنت عايزه اوريكي ان هي بتخش في اي مكان، ومرنه في التحرك يمين او شمال. بصراحه تجربه جميله جدا، خلت البلاط عندي زي ما يكون لسه حاطاه جديد. ودخلت تحت الكنب كده شويه، دخلت نصها دخل تحت الكنبه، يعني بتوصل لاماكن كده ايه، اماكن مش زخنقه. ده الجزء نضيف معانا، ده هعمله للحيطه بس. انا غسلتها وشطفتها وعصرتها وقلت المع بيها الحيطه بتاعه الحمام. هو الحمام نضيف بس قلت المع كده واجربه. جميله جدا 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 بصراحه، حلال فيها الفلوس، بس حافظوا عليها علشان ملهاش قطع غيار. لو ناويه تجيبيها ملهاش قطع غيار، مفيش لها قطع غيار. ناس كتير على النت بتقول ان العصايه الطويله دي اتكسرت وما لقوهاش قطع غيار. يعني ما تديهاش لبنتك كده تتفزلك كده وايه وتلعب بيها كده تقوم كسرها لك، هتندمي، هيبقى الجردل المرمى عندك زي قلته. دي كانت تجربة النهاردة مع الجردل التركي. بتتغسل زي ما انتوا شايفين، بتتغسل وبتتعصر وسهلة معاكي جدا. كنت بفتح الموتور عشان ما فيش ميه. لو عجبكم الفيديو بتاعنا النهارده ما تنسوناش في اللايك والاشتراك وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. يلا سلام.